السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء دايما من سوق بير والناس أم البواقي 5 ماي 2023. جبنا لكم أسعار الشاحنات. كما على بالكم عندنا مدة ما درناش جهة الشاحنات، l'essentiel حنا صورنا لكم ودرنا فيديو ربي يبارك فيه 13 دقيقة. ما تنسوناش بال like خوتي باش يمشي شوية الفيديو ومتابعة. نبداو تراه باليوجين هذا باش ما نطولوش عليكم إن شاء الله. 2017. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ واش ما ساموك في اليوجين هذا؟ 280. واش ماشي؟ 41000. الله يبارك ما شاء الله. قد ال numéro تاع عمي؟ نعم. الرقم تاع الهاتف اذا حاب. ال numéro تاع التليفون تاعك اذا حاب تخليه باش ما عيطوك. معليش. قد ال numéro تاعك؟ 06 06 75 75 32 06 06 22. ربي يبارك فيك. يوجين هاي هاو double V، الله يبارك، ماشي 70000 ولا 30000 ما شفيتش exact. ربي يبارك فيك يا عم. كيما تشوفوا فيه نظيف، السومه موافقة لاباس. عندنا ال HD 65 هذا normalement. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ واش ما سمعتوا هنا؟ 250 هذا ال 65 ولا 65؟ واش قلتي؟ واش ماشي؟ هذا الموتور تاعو موتور معاود مريفيزي. الله يبارك. العواده واش فيه؟ لا ما فيش، فيه retouche. retouche برك. قد ال numéro تاع خويا؟ 2003 HD 65. HD 65 كاين في كرون. قد ال numéro؟ 06 59 87 65 84. ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. واش نزيدو نشوفو؟ مازالو من معليش. هذا GMC يابان. واش فيه المعاود واش ما فيهش؟ ال pont مليح، كلشي مليح. موتور 200، عطاو 250. عطاو 250. واش ماشي؟ 32000. 32000. الله يبارك. تما جديد. جديد ايه. الله يبارك ما شاء الله. وصوله بات نشوفها. يا سيدي ما كان حتى مشكل. قد ال numéro تاع خاوتي؟ ماركي 06 07 07 72 72 60 60 62 62 69 69. ربي يبارك فيك ويعطيكم الصحة. قلت لي ماشي ماشي 30000 يا أخي. 32. الله يبارك، يعطيك الصحة. يعطيكم الصحة حتى انتوما. GMC نزيدو نشوفو الجاك هذا، الله أعلم 10 40. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوايجكم؟ لاباس؟ واش سموك معنا في الجاك؟ تباع. تباع، ربي يبارك المولاه ان شاء الله، يعطيكم الصحة. نزيدو نشوفو هذا. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالكم؟ لاباس؟ واش سموكم في المبروك هذا؟ 237. 237 10 40 يا اخي. هاي 10 40. ها 1040. 1040. جلال. ها هكاك بعد 10 40 حنا نسميوها. صور في حمزة. معليش، ها وحمزة سيدي. تعيش، ربي يبارك فيك. واش ماشي واش ماهوش؟ موتور 27، موتور مش مفتوح. موتور مش محلول، ماشي 400. ماشي 427. 427 مشيه. مشيه تاع ريال. الله يبارك. قداه ال numéro تاع خويا؟ ال numéro تاعك يا حمزة؟ 0673. 0673 61 61 29 29 68 68. ربي يبارك فيكم، يعطيكم الصحة. امين ان شاء الله. 2011 يعني جاكا ونجح في بلادنا ما شاء الله. ياك تشوف فيه ماشي 400 والموتور ماشي محلول. السلام عليكم، واشكم؟ لاباس؟ ها راح تشري ولا راح تبيع؟ انا نشري. ها السوق راه بلاش. بلاش؟ par rapport نيشان راه بلاش. هيا معليش بصحتكم اسيدي. نزيدو نشوفو طرافوكم هذا. السلام عليكم، اش ما سمعتو في الفوطون هذا؟ عطاونا 175. ما صور صاحبي متهني يعني مع الكامل نظيف ما فيش معاود. ما عنده ما دانا اللعب هذا. يا ودي صور وجه حاجة الله كرم. واش قلت لي؟ 170 سامو. 175. 175 العواده ما فيه والو zéro. الله يبارك. ماشي 400. ها ماشي 400. ماشي 400 كذا. انا قلت له ماذا نبيع فيه محبة. 07 75. 07 75. 18. 14. 33. 33. 44. 44. ربي يبارك فيك ويعطيك الصحة خويا. السلام عليكم. واش نزيدو نشوفو لكم؟ النيسان هذا كابستار 2013. السلام عليكم. السلام عليكم. اش ما سمعتو هنا خويا؟ لا، سمعنا 225. 225. واش ماشي؟ 342. العواده ما فيش. فيه معاود ال roulement تاع الباطا. ال roulement تاع الباطا. قصدي على العواده في ال carrosserie. والو. والو. الله يبارك. قداه ال numéro تاع موتور نظيف رصيد. موتور نظيف الله يبارك يا اخي. dCi ال moteur اللي فيه. dCi. ها. 06. 06. 62. 62. 15. 15. 97. 97. 89. 89. ربي يبارك فيكم. كما تشوفوا فيه كابستار 2013. زيدو تشوفوا تراكا 66. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش احوالك؟ لاباس؟ كيف ما سمعتوا هنا 170 K 66. واش فيه المعاود هذا؟ لا والو. الله يبارك، موتور مليح، la boîte مليحه. تحب تخلي numéro ولا ما كان؟ 06 62 67 96 14. ربي يبارك فيك. هذا ال K 66. تعيشة مازوز. نزيدو نشوفو الفوطون جاك هذا 10 40 في ال nouveau او مقفول. واش راح نزيدو نشوفو؟ كنعاودو نرجعو لكم. ها نهضر مع عمي. ها هو ساموكم في المبروك هذا K 2700 كيا. عطاونا 195. 195 ماشي 283 الف. العواده واش فيها عمي؟ فيه باب اللي من هيك. باب العرس. الله يبارك. باش قلتي لي ساموك؟ 195. 195. قد ال numéro تاع عمي؟ 07 72. 07 72. 77. 33 91. 33 91. ربي يبارك فيك يا عمي، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. هاني حكمتكم معاه. جلال فيديو يوتيوب. يا فرد معليش اخويا، مرحبا بك. المهم لاصون هاو كاين منا. خصنا نزيدو نشوفو الجاك هذا عليه غاشي بزاف. 10 30. السلام عليكم. ما سمعتو هنا خويا؟ 25. قدام 200. 225. 225. واش فيه عواده ولا؟ فيه كمية في الزدر. واش كمية في الزدر؟ واش ماشي؟ ماشي 218. 218. قدام ال numéro تاع خويا هذا كان؟ 06 63. 06 63 11 60 27. 60 27. ربي يبارك فيك. هكاك بعد 10 30. صورنا لكم ال K 2700. نزيدو نشوفو لكم شوية، نوعو لكم، ماذا بينا نوعو شوية. خليكم معنا برك ما تبعدوش بزاف، بالي شوية الفيديو يجي طويل. واش نشوفو كنشوفو ترى ال H 100 هذاك فريغو 2010. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالكم؟ لاباس؟ واش سمعتوا لهنا في المبروكه؟ 232 ماشي 329 هكا. الله يبارك، موتور مليح، la boîte مليحة، الله يبارك. pare-chocs برك. ها عواده pare-chocs. الاخر واسمو الفريغو خدام يمشي. الله يبارك. قد ال numéro تاع خويا؟ 0795. 0795. 92. 71. 11. 21 الاخر راني غلطت. 07 5. عاود لي هنا، ها استنى دقيقة، سامحني روح. 0795 92 71 21. يا ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. هذا هو فريقو. نزيدو نشوفو الايسيزي هذا super jumbo اذا لقينا مولاه. K66 راهو على راسو. السلام عليكم. السلام. وسمعتو هنا خويا؟ 250 ابا. 250. 250. الله يبارك. واش فيه عواده؟ واش فيه باب وعرصه. باب وعرصه. شوية في الطوا وفيه في السدر. الله يبارك. قد ال numéro تاع خويا اذا حاب تخلي الرقم؟ 63 06 63 06 63 83 83 77 77 71 71. الموتور مليح، la boîte لا الموتور ماشي مفتوح، la boîte ماشي مفتوحة، العواده هكا راني قلت لك عليها. يعطيك الصحة، بارك الله فيك، ربي يجيب السوق خويا، يعطيك الصحة. نزيد واش راح نشوفو، واش راح نشوفو. K66 هزولكم prix برك خاطر ما فيه طفل صغير. واش سمعتوا لهنا؟ واش سموكم؟ 227. 227. يعطيك الصحة، ربي يجيب لكم السوق ان شاء الله. سموه 227. واش نزيدو نصورو لكم؟ نصوركم شوية حاجة خشينة. عندنا الفوطون هذا 2014. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ واش ما سمعتو هنا؟ 400. الله يبارك. واش ماشي مبروك هذا؟ 365. la boîte مليحة، الموتور مليح، pont مليح، كلشي مليح. قد ال numéro تاع خويا؟ 0666 04 85 22. ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. اسمعوا جمع. هادو الشاكمانات هادو. السلام عليكم، صباح الخير عمي، كش ما ساموكم هنا؟ ولا يقول 80 380. 380 شاكمان. يعطيك الصحة عمي، بارك الله فيك. عندنا مرسيدس رونو، نسيت واش سمولو. السلام عليكم، واش سمعتو هنا خويا؟ باب ربي. هذا dépannage؟ هذا dépannage. شنو سموك على براك؟ شنو تحب تخلي ال numéro ولا ما كان له؟ ربي يبارك في صاحبي، يعطيك الصحة. مالي صباح النور اخويا، واش حوالك انت؟ هيا مليح، انا على بالي وجهك مألوف خير والله، في نعمة والله، الحمد ربي، والله الحمد ربي. تصور قلت هاني صورتك اسيدي، هاي هاك غير انت في التصوير ذاك ال 75 هذا. واش سموك فيه؟ سموني 400 الحلال. 400 الحلال، الله يبارك. واش ماشي هذا؟ ماشي 275. 275، الله يبارك. العواده ما فيش؟ العواده ما فيش، ما فيش. la boîte وال moteur فيه الباب محطوط تاع الشيفون. باب محطوط. قد ال numéro تاع عمي؟ تاع la maison. اها. قد ال numéro؟ 0661 0661 12 12 31 31 33 33. ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة، امين ان شاء الله. ربي يعطيك الصحة، ربي يبارك فيك.